أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وبارك ما شاء الله.
اللهم زد فزد ما شاء الله. الله يفتح عليك ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق
شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد ما شاء الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. الله أكبر ما شاء الله. يوم